هنشوف البسبوسة الخطيرة الطرية جدا دي بتعمل ازاي. بصوا قد ايه طرية. يلا نشوف طريقتها وسر هقولكوا فيه على البسبوسة ازاي تطلع معاكي طرية وجميلة. تابع معايا عشان تعرفي سر البسبوسة الطرية الجميلة دي. شايفين قد ايه حلوة. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل بسبوسة بطريقتي وجميلة جدا، ومش عايزة اقول لكم على قد ايه بتطلع جميلة وطرية، بس تبقوا معايا المقادير بالمظبوط وان شاء الله هتطلع حلو. وهوريكم السر فيها اللي بيخليها تطلع زي بره بالظبط، ما تطلعش معاكي ناشفة ابدا، بخطوتين بس، خطوة في الشربات وخطوة في العجينة بتاعة البسبوسة. اول حاجة المقادير معايا كوباية زي كبيرة كده زبادي، اللي هي بمعدل 4 كوبايات من اللي هي الصغيرة. معايا كوباية الا ربع سمنة او زبدة. معايا هنا معلقتين جوز الهند. معايا معلقة كبيرة بيكنج باودر. معايا معلقتين دقيق. بيضاية. كيس فانيليا. سوداني للتزيين. معايا كيسين بسبوسة، كل كيس وزنه 380 جرام، يعني في حدود 400 جرام، يعني بمعنى اصح الكيسين كيلو الا ربع. كيلو الا ربع بسبوسه بياخد المقادير دي. كوبايه من الزبادي اللي هي في حدود معدل 4 كوبايات من اللي هي 2 جنيه ونص. ومعايا كوبايه الا ربع سمنه او زبده. ومعايا معلقتين جوز الهند، معلقه بيكنج باودر، 2 معلقه دقيق، بيضايه وهو ده السر برضو، ومعايا الفانيليا. تمام. هنعلق على الشربات اول حاجه ونشوف مقادير الشربات ايه، وبعد كده نرجع نعمل بسبوسه بقى عشان نعمل شربات البسبوسه المظبوط اللي هو بيطلع خفيف ويخلي البسبوسه معانا طريه. ده سر من اسرار البسبوسه. انا حطيت هنا 3 كوبايات سكر من اللي هي الحجم ده نفس كوبايه الميه بالتمام. حطيت 3 كوبايات سكر، وهحط هنا 3 كوبايات ميه. ادي 1 2 3. وبعد كده هحط معاهم كيس الفانيليا ده. طبعا شربات البسبوسه ما بيحتاجش الليمون. الكلام ده لو شربات جلاش او كنافه، برضو دي سر من اسرار. وهقلب ده كويس قبل ما احطه على النار، وبعد كده هحطه على النار ونشوف الشربات بعد ما يطلع معانا. حاجه بقى هنعملها، هنجيب كوبايه الزبادي هنضيفها كده، وهنا كوبايه الا ربع سمنه، وهنحط البضايه، وهنحط معاها كيس الفانيليا. وهضرب ده كله بالمضرب. هي دي اللي احنا محتاجينه، هي الضربه دي بس. هقلبها كويس قوي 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 وارجع لكم عشان ما اطولش عليكم الفيديو. بس كده يا بنات ضربناها. بصوا القوام الكريمي ده هو ده اللي احنا عايزينه. هنعمل ايه بقى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هضيف بقى اول كيس من البسبوسه، واجيب كيس تاني، وبعد كده هضيف المكونات الجافه كلها، المعلقتين جوز الهند، معلقه البيكنج باودر، معلقتين الدقيق، وهقلب. طبعا السر بقى التاني في البسبوسه اني ما بتحبش عجن كتير، يعني هي هنلمها بس كده زي ما انتم شايفين. عجن كتير بينشفها طبعا، بيخلي البسبوسه تطلع ناشفه. بصوا بالمعلقه، هعمل كل حاجه بالمعلقه، ولا هعجنها بايدي ولا اي حاجه. اهي. بس كده، مش
مش هنعجن اكتر من كده. هنجيب الصينيه بقى ونضيفها فيها بقى سرفيس معفر بالدقيق. انا عندي ده اكبر سرفيس من التلاتة، يعني اكبر واحد فيهم. انت ممكن برضو صينيه تكون كبيره عندك من الثلاث صواني بتوع البسبوسه بتاخدي اكبر صينيه فيهم. هنضيف بقى البسبوسه خلاص كده. اهم حاجه ما نعجنهاش كتير زي ما احنا قلنا. طبعا السرفيس بتدهنيه سمنه وترشيه بالدقيق. وده قوام البسبوسه المظبوط، ما بتبقاش سايله، ما بتبقاش جامده قوي. اوزعها بقى. طبعا بنعلق على الشربات زي ما احنا علقنا عليه كده قبل ايه، قبل ما نعجن البسبوسه. عشان عايزه البسبوسه تطلع معاكي حلوه وطريه لازم الاتنين يكونوا سخنين. البسبوسه تكون خارجه من الفرن والشربات لسه طافيه عليه، ما بقالكيش 10 دقايق مثلا. بنات ادي البسبوسه. طبعا انا سويتها عشان ما اطولش عليكم الفيديو بالمعلقه كده بالراحه، عشان ما ينفعش طبعا ادب بالازاز على الارض. لو صينيه المونيوم اقعدي دبي كده هتظبط معاكي من غير ما تتعبي نفسك. هاخد بقى السوداني اللي معايا دوت، هزوقها. بمشي كده داير ما يدور عشان يدي معاكي شكل حلو. هعملها كلها واوريها لكم قبل ما ادخلها الفرن. شكلها يا بنات بعد ما زوقتها بالفول السوداني. ما تضغطيش فول السوداني قوي عشان هي هتنفش شويه من البيكنج باودر عشان ما ينزلش لتحت ويدي شكل جمالي حلو للبسبوسه في النهايه. هندخلها الفرن درجه حراره 180 في النص على درجه عاليه قوي. على درجه 180 قصدي. وبعد كده اول ما تلاقيها احمرت من الجناب هنولع عليها الشوايه ونشوفها بعد ما تطلع ان شاء الله. دي شكل البسبوسه بعد ما خرجت معانا من الفرن. شايفين قد ايه حمرانها مظبوط. وادي الشربات خفيف جدا. بصوا انا عايزه اوريكم سمك الشربات. سمي بالرحمن وحطه كده. بصوا خفيف ازاي، شايفينه؟ لازم يكون هي سخنه والشربات سخن. هضيف كده ولازم تتغطى وتتساب في حدود ربع ساعه في الشربات بتاعها اهو. زي ما احنا شايفين. هسقيها كويس وهنغطيها، ولازم الشربات يكون خفيف. والطريقه الناجحه بتاعتها ان هي تشرب الشربات بتاعها. خلاص كده تمام. هتغطيها طبعا ونشوفها بعد ما تبرد ان شاء الله. وادي البسبوسه بعد ما قطعناها. عايزه اوريكم الطراوه بتاعتها وجمالها. بصوا انا هقطع كده بالسكينه وشوفوا قد ايه هي طريه. بصوا عامله ازاي، طريه جدا جدا. بصوا قد ايه جميله. تاكلوها بألف هنا وشفا.